ولا تكلني إلى أحد ولا تحوجني إلى أحد وأغنني عن كل أحد يا من إليه المستند وعليه المعتمد وهو الواحد الأحد الفرد الصمد لا شريك له ولا ولد اللهم اجعلنا من أهل النفوس الطاهرة والقلوب الشاكرة والوجوه المستبشرة اللهم إنا نسألك طريقا لا تضيق به الحياة وقلبا لا يزول منه الأمل ونورا يضيء لنا الدرب ومغفرة تمحو كل ذنب وجنة عرضها السماوات